السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. بديت معكم la vidéo من ماربيا اسبانيا. الجو كان زوين في هاد الفيريا، بغيت نشاركها معكم. عرفتو vraiment اول مرة نحضر لشي فيريا فحال هادي. هنا كنقول لكم السلام عليكم جميعا. هنا واحد البلاصة اللي فن بزاف، والله ما سخينا بها صراحة. فيها اللعب ديال الكبار، الصغار، الطومبولات، الماكله، فيها كل شيء، جميع الحاجات تقدر دوز فيها النهار وما تحسش به، دغيا كيطير. هنايا مشينا حتى الليل على حساب الشميشه ما تكونش على حساب الوليدات الصغار. فصراحة كان عشية واللي فنه ورائعه. كاين مجموعة الالعاب هنايا، كتضرب الحاجات وتربح، كتشارك في الحظ ديالك، تشوف شنو يطلع ليك، nounours هذه. زعما كاينين بزاف الحاجات اللي ممكن تلعبوهم هنايا. هنايا اللعب ديال الدراري الصغار، داكشي منظم، داكشي زوين. هنا الحلوة اللي بغيتوها كاينه، الاحترام كاين، الناس زوينين ما شاء الله، بلاد زوينة. صراحة حمقتني هاد الفيريه، كتب لنا الحمد لله اننا نشوفوها وهكا يفوجوا وليداتنا هنايا. صراحة بلاصة اللي فن هكا العائلات يمشيو، كاينين اللعب اللي زوينين واللعب اللي خطر. صراحة انا ما قدرتش نركب فيهم حيت خوافه. ما كاينين اللعاب اللي غادي تشوفهم في هاد la vidéo، شي حوايج الحماق صراحة، شي حوايج اللي انا ما نقدرش نطلع فيهم واخا ما نعرفت شنو، لانهم عندهم واحد العلو اللي بزاف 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 ما يمكنش صراحة. المهم خليكم مع la vidéo تستمتعوا، ما تنسونيش من تعليقاتكم الزوينة حيت غبرت عليكم بزاف. كنتمنى تكونوا ان شاء الله باقيين عاقلين عليا، وكنتمنى انكم تستمتعوا معايا هنايا في الفيريا، كتسمى الفيريا د ماربيا. هما كتكون كل عام في مدينة. صراحة كتب لنا نشوفوها غير ديال الماربيه، ما كتبناش د استيبونا، المرة الجاية ان شاء الله. المهم هنايا شوفوا هاد اللعبة هادي، هنايا في الكاميرا كتبان سهلة، ولكن عرفتوا راه كتطلع حتى للسما، vraiment واحد العلو اللي راه ما يمكنش، كتطلع حتى للسما وتدور تدور وعاد تهبط. عاود كاينه وحده اخرى كتر منها، راه داكشي vraiment ما نقولش لكم. هنايا مدينة الملاهي كبيرة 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 بزاف لواحد الدرجة ما تصوروهاش. الجو كان زوين، كلشي ما شاء الله كان مزيون. وهنايا خليكم على فيديو وشكرا لكم.